ربي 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 يزيد لنا شي قجع اخر. انا بغيت ربعه باش عمي القجع كي يكون vacances يجي ال remplaçant او يعطيه. خص ربعه بحال القجع، ربعه ربعه، واحد، اثنان، ثلاثه، اربعه. خدام عمره ما سمعنا هضر على شي دولة ولا قال شي دولة ولا. غادي تقول علاش افضل زعما القجع؟ لان الدولة المغربية مملكة محمد السادس اللي ربي يحفظه ويطول في عمره، مملكة مملكه. alors الدولة كي تكون مملكة ما كيكونوش فيها المشاكل، هذه الحقيقه. لو كان ما كانتش مملكة بحالنا بحال كل شيء. mais الحمد لله ربي نزل واحد الخير على المغرب، وربي نزل واحد واش غادي نقول لكم، ربي نزل الخير والخيرات على المغرب. وشوف الحمد لله بالنية الصالحة المصلوحه، شوف المغرب الحمد لله في غادي. مملكة محمد السادس اللي ربي يحفظه، شوف راه غادي، راه خدام الملك محمد السادس والله العظيم خدام بال fort، خدام من فوق الجهد، واللي معاه خدامين وكل شيء خدام. شوف راه غادي المغرب، شوف راه غادي المغرب تبارك الله، راه غادي بال fort. انا مشيت لطنجه والله العظيم ما نكذب عليكم، مشيت للرباط، دخلت للرباط اقسم بالله العلي العظيم الا دخلت يا من الكازويات تبارك الله، يا من الباطيمات تبارك الله، يا من الشركات تبارك الله. ربي يحفظ المغرب ويحفظ جلاله الملك محمد السادس، ربي يطول في عمره ويخليه غير فوق الفوق الفوق. اقسم بالله لا دخلت للرباط، الناس نتاع الرباط ناس كراماء، الناس الحرمة والشان، اقسم بالله يا الادب يا الاحترام. المملكة يا خضر شرك، يا المملكة غادي الملوك، الشعب المغربي المغاربة كاملين غاديين الملوك، غادي الملك، الاحترام والادب والتقدير والخير والخمير. قسما بالله هذه الحقيقه، هذه الحقيقة راني نقولها ونتحمل، هذه الحقيقة راني نقولها اقسم بالله الحقيقه، هذه الحقيقه. المغرب مشى تبارك الله بعيد، لان المغرب مشى بعيد بزاف. كيطلع عليا افضل هو مشى بعيد. وشنو هو هذا السر؟ السر ديال جلاله الملك محمد السادس اللي ربي يحفظه ويطول في عمره، هو اللي وصل المغرب الحمد لله، واللي خدامين تحته كذلك خدامين بالنية الصالحه، وخدامين يموتوا على الوطن ويموتوا على المغرب ويموتوا على جلاله الملك، وافياء للوطن. هذاك الشيء علاش الوطن الحمد لله ولله الحمد اللي وصل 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 بالبزاف، وصل وصل في الكره، في الشركات، في الخدمه، في كل شيء، كل شيء، كي الكبير كي الصغير. ولات حياة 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 ما كاينش في اوروبا تلقاها في المغرب. تمشي معزز مكرم، ما يأذيك واحد، تلقاها كتلقى الامن كلشي قدامك، وحقك تديه والطير ولا تنزل والله تتدي حقك. جاو في الكره جايبين العز، جاو في هذه الشركة.